بسم الله الرحمن الرحيم. نستأنف محاضرتنا اليوم مع طلاب الدراسات العليا في جامعة قطر خريف 2017. نتناول في هذه المحاضرة الحوارية وتعدد الأصوات عند ميخائيل باختين. قبل أن نصل إلى المحور المحاضرة لا بد من التطرق إلى شخصية ميخائيل باختين من باب إنصاف الرجل وإعطاء حقه بالقدر الذي يمكن أن يجعل منا أن نتعرف على نظريته هذه. ميخائيل باختين ولد في 1895 وتوفي في 1975، وهو من المفكرين أو أحد المفكرين الروس والأكثر أصالة وإثارة للجدل لما جاء به من نظرية أعادت التوازن للفكر الإنساني وخلقت وجعلت من الوعي أن يكون في الرؤية التي يستحقها الوعي الإنساني. كما أنه أكثر مفكر روسي أسيء فهمه في القرن العشرين. أسيء فهمه لأن الموضوع الذي تناوله كان في ذلك الوقت يعد من الموضوعات الشائكة، حيث تركت أفكاره بصمة واضحة على نظرية الأدب، بالإضافة إلى القضايا الفلسفية التي كانت تعم تلك المرحلة من موضوعات شائكة، وبما في ذلك أيضا النظريات النقدية المختلفة التي أثارها في دراساته القيمة. في عام 1929 تم اعتقاله، ويبدو أن ذلك بسبب مزاعم حول انضمامه إلى الكنيسة الأرثوذكسية السرية في ذلك الوقت، نتيجة لميله الديني وانتماءاته تلك زجت به في السجن لمدة زمنية وقع على إثرها تحت الرعاية الأمنية. وإثر ذلك حكم عليه بالسجن 10 سنوات في معسكرات الاعتقال في جزر سلوفسكي، لكنه استطاع الحصول على تخفيض المدة الزمنية التي قضاها في السجن. طبعا هذه الأمور كلها ستنعكس على ثقافته وعلى وعيه، عندما نذكر أنه سجن، عندما نذكر أنه عذب، أنه نفي، عندما نذكر هذه المعاناة لم تكن معاناة عابرة فقط، بقدر ما كانت معاناة أثرت على وعيه وعلى نشاطه الثقافي والفكري بوجه عام. عمل أمينا عاما لمكتبة في مزرعة عمومية، اشتغل في وظائف كثيرة، كان ناقدا لاذعا للشيوعية وللشكلانية أيضا والبنيوية، إلا أن جماعة المفكر رومان جاكوبسون المدرسة الشكلانية كانوا قد دعوه إلى معسكرهم بلا شروط، واشتغل معهم في تحليل كثير من المظاهر والقضايا الفنية التي استدعت من الوعي الفكري في ذلك الوقت أن يتناولها بالتفصيل. أيضا عمل مناهضا للماركسية، في كتاباته الأولى هاجم باختين التنظير من حيث هو تفسير السلوك الإنساني على أنه نظام مجرد للمفاهيم. لاحظوا جيدا هذه الملاحظة مهمة جدا سبق أن ذكرناها قبل قليل، وهو أن التنظير، وذكرته الطالبة روعة مشكورة، أن التنظير يجعل من المتلقي على أنه يتعامل مع أشياء مجردة. هكذا قال باختين أيضا أنه رفض أن يتناول الجوانب المعرفية والثقافية من الجانب النظري فقط، وحاول قدر المستطاع أن يربطها بالوعي أو بالنصوص التطبيقية.
كان أيضا باختين معاديا لكل النماذج اللغوية التي نادى بها دو سوسور، وكل ما نادت به الشكلانية والبنيوية والفرويدية والماركسية، بمعنى أنه عارض كل النظريات المعرفية السابقة، سواء النظرية التحليل النفسي أو النظرية الاجتماعية أو النظرية البنيوية أو النظرية النفسية. بمعنى أنه أراد أن يقرب الوعي من التحليل أو من النص بالصورة التي تجعل من القارئ والمتلقي أن يستوعب الفكر والوعي بطريقة عملية وليس بطريقة نظرية. طبعا نفي إلى مجالات أو نفي عن الباحث الروسي ميخائيل باختين صفة الشكلانية، لم يستطع أن يتجاوب مع النظرية الشكلانية. كما أنه نفى عن نفسه كذلك، نفى عن نفسه أنه استطاع أن ينحو منحى اتجاه العلوم الإنسانية بالاتجاه النظري المحض. اشتغل على الرواية من منظور عملي، وأطلق على عمله هذا بالنظرية الحوارية لما في النص الروائي من قيم تستدعي من الشخصيات أن توضح آراءها، وكأن هذه الشخصيات هي انعكاس للواقع. ومن هنا دعا إلى ما يسمى بتعدد الأصوات. وفي الكتاب الذي أصدره في سنة 1929 عن دوستويفسكي، كما في دراسته الصادرة 1940 عن رابلي، أشار إلى تعدد الأصوات وتعدد المعاني لديه من خلال الشخصيات التي تناولها بالدراسات في هذه الأعمال الفنية. معنى تعدد الأصوات بمعنى أن لكل عمل أدبي من هذه الأعمال التي تناولها بالدراسة، كل عمل أدبي له شخصيات معينة، وكل شخصية تنتمي إلى شريحة اجتماعية معينة، وكل شخصية تعبر عن موقف معين، فينبغي احترام هذه المواقف واحترام هذه الشرائح الاجتماعية. فكأننا بالرجل عندما يذكر تعدد الأصوات وعندما يذكر الحوار في الشخصيات لدى الشخصيات، إنما يريد أن ينعكس ذلك على بناء المجتمع، بناء تركيبة المجتمع وتركيبة الوعي الاجتماعي الذي يفترض أن يكون متنوعا في ثقافته ومتنوعا في أدائه لواجبه ومتنوعا في حواره مع الآخر، حتى تسود القيم الإنسانية التي كان يتوخاها من خلال الشخصيات التي درسها. تتميز كل رواية منها بتعدد، كل الروايات التي تناولها بالدراسة تتعدد وتتنوع بشخصيات وتتنوع بأصوات مختلفة. هذه الأصوات لم تأتي عبثا، لم تأتي هكذا عفوية، وإنما جاءت بقصد من الكاتب. والكاتب عندما يسرد لها حوارا هو يتقصد هذا الحوار، وهذا الحوار لابد أن يؤدي وظيفة، ولابد أن يكون له هدف. هذا الهدف ينبغي أن ينعكس على الواقع، وحينما ينعكس على الواقع عليه أن يؤدي رسالة. هذه الرسالة يفترض أنها تجمع ولا تفرق، يفترض أنها تؤدي غرضا مميزا للبشرية وللإنسانية. من هنا جاءت النظرية الحوارية أو نظرية تعدد الأصوات. طبعا سوف نأتي بشرائح، أحضرت لكم شرائح في هذا المحاضرة يفترض أنها توضح لنا الصورة أكثر، كما توضح. لا أدري تتضح لديكم الشرائح؟ لا تتضح؟ عفوا لم ندخل الواصل. دقيقة بس، آسف جدا.
يبدو الآن تتضح الصورة؟ جميل. كما هو متضح الآن أن نظرية باختين قائمة على أول 3 عناصر بالأساس، هي الحوارية وتعدد الأصوات واللغة أو التعدد اللغوي. أيضا ذكرنا قبل قليل أنه اهتم برواية دوستويفسكي الروسي، وصاغ نظرياته من خلال قراءته الإخوة كارامازوف والجريمة والعقاب، وهذه روايات كبيرة الحجم ومضمونها عميق في تناول القضايا الاجتماعية الراهنة أو السائدة آنذاك، وكانت لها سمعة فنية راقية جدا، لذلك اهتم بها باختين واستنتج من خلالها أن هذه الروايات تعكس طبيعة الحياة الاجتماعية التي كانت تسود المنطقة في تلك المرحلة. اهتم أيضا بأعمال رابلي، وكان مما استنتجه في هذه الأعمال أن المشكلات الفكرية في شعرية دوستويفسكي تضم محورين رئيسيين. أولا هذا المحور قائم على الجدال، أحدهما يتعلق بنظرية باختين في تعدد الأصوات، والآخر يتمثل في المنهج الحواري في اللغة. إذن تعدد الأصوات يعكس تعدد الشخصيات، والمنهج الحواري في اللغة يعكس طبيعة التحدث والحوار الذي كان يسود بين هذه الشخصيات، الأمر الذي ينعكس على طبيعة الحياة الاجتماعية. لو طرحنا السؤال لماذا اهتم باختين بالحواري، هناك أسباب كثيرة جدا. من أهم الأسباب التي جعلته يهتم بالحوارية والتداول بين الناس في تعاطيهم للأفكار وتعاطيهم للموضوعات هو وفرة الحروب وكثرة الحروب آنذاك، بحيث أثرت هذه الحروب الكبرى، سواء الحرب العالمية الثانية، بدءا من الحرب العالمية الأولى، الحرب العالمية الثانية، الحروب الإقليمية، الحروب المحلية في المنطقة آنذاك، أثرت على طبيعة تكوينه الثقافي، وجعل من هذه الحروب كأنها مصدر لإعطاء انطباع على أن الإنسانية بحاجة إلى وعي ناضج حتى تتفادى مثل هذه الحروب والصراعات القومية التي عرفها الاتحاد السوفيتي على وجه التحديد، لأن الاتحاد السوفيتي قبل أن يوحد كانت فيه صراعات إقليمية، صراعات محلية طاحنة فيما بينها، واستطاعت أن تتوحد تحت مسمى الاتحاد السوفيتي. أيضا من الأسباب التي جعلته أن يتناول الحوارية هو عملية الضم القسري التي تعرضت لها شعوب البلقان. شعوب البلقان كانت موزعة بين طوائف وفرق متناحرة فيما بينها، استطاعت هذه المرحلة أن تجمع شتاتهم في خارطة جغرافية وسياسية موحدة، الأمر الذي دعاه إلى أن يتناول هذا الموضوع بالتدقيق في مجال الحوارية حتى يستطيع أن يجمع شتات هذا الوعي الفكري. أيضا هناك من الأسباب أيضا التي جعلت منه أن يتناول الحوارية هو هيمنة الإيديولوجيا البيروقراطية في مراكز القرار السياسي. ما معنى هيمنة الإيديولوجيا البيروقراطية؟ تعرفوا أن البيروقراطية هي على المسايرة، على التسيير الجيد، على المواكبة الحضارية، على النضج الفكري، فكان هذا السبب كاف لأن يتناول من خلاله الحوارية، وكأن البيروقراطية كانت سدا مانعا ضد كل ما هو متطور للبشرية. ومن ثم عندما دعا إلى الحوار
في من خلال شخصيته كأنه يدعو إلى تفادي مثل هذه البيروقراطية ومثل هذه العراقيل التي كانت تقف في وجه كل تطور إنساني. أيضا الدفاع عن تلك الفترة الحرجة على ضرورة احترام المبدأ الحواري ومحاولة احترام تعدد الأصوات المتبادلة. كل هذا كان من دواعي تناوله فكرة الحوارية، لأنها بالنسبة إليه أساس لتنامي وتطور الحضارة. المبدأ الحواري عبارة عن خاصية حوارية تتفرد بها العلوم الإنسانية، في حين أن العلوم الدقيقة لا تتوافر فيها هذه الخاصية، ويغلب على بمعنى أن العلوم الدقيقة يغلب عليها صفة المونولوج أو صفة الأصوات الأحادية التي تبحث في الحقيقة الموضوعية. ربط باختين الحوارية بالغيرية أو بالآخر، لذلك كثيرا ما نسمع في بعض الدراسات الأنا والآخر، لعلكم سمعتم بهذا المصطلح الأنا والآخر. ما معنى الأنا والآخر؟ بمعنى الذات في تعاملها مع الآخر، وكيف يكون هذا التعامل في نظر باختين لا يمكن أن يكون لهذا التعامل إلا عن طريق الحوار. والذات في كينونتها أيا كان نوعها هي متشبثة برأيها، والآخر أيضا متشبث برأيه، الآخر أيا كانت طبيعته، سواء كان نصا سواء كانت شخصية اعتبارية أو شخصية إنسانية طبيعية، أيا كان، سواء كان دولة، سواء كان حضارة، سواء كان ثقافة، سواء كان هوية، الآخر متنوع كما أن الذات متنوعة، لكن هناك أوجه تلاقي فيما بينهما. ما هي أوجه التلاقي بين الأنا والآخر؟ هذا ما دعا إليه باختين في تعامله مع النصوص الروائية، لأن النص الروائي هو الوسيلة الوحيدة أو الأقرب، ليست الوحيدة، الوسيلة الأقرب لتمكين الوعي الإنساني من التقارب فيما بينه عن طريق الحوار، لأن الشخصيات في الرواية هي بمثابة شخصيات تعكس الشخصيات البشرية على وجه الأرض في الواقع. إذن تتجاوز الرؤية المركزية للأنا لأنها مندمجة في شبكة، يعني الحوارية لا تستند إلى التشبث برأي الذات ورأي الأنا، وإنما لجوءها والعودة إلى الآخر أحد عناصر المكونة للتفاعل الحضاري بين البشرية. فكأن الرجل ينطلق من وعي فكري يدعو من خلاله إلى تجميع الآراء التي يمكن أن توحد بين البشرية وبين الإنسانية. إذن تتحقق نشأة الإنسان بعد الولادة الفيزيائية، والمتلقي فيها غالبا ما يكون منسجما مع ذاته، ولا يكتمل هذا الانسجام إلا مع الانسجام مع ذات الآخر. أيضا ينطلق من فكرة المراهنة على تغيير الأنا، يعني صحيح أن الإنسان لكل إنسان رأي وشخصية وهوية وثقافة، لكن لا ينبغي أن يكون عالة على نفسه بالانطواء على ذاته، وإنما الإطلال على الآخر من السمات التي تجعل من الذات أن تسمو، أن ترتفع، أن تتلاقح أفكارها مع الآخر، لأن الإنسان لا يمكن أن يكون بمعزل عن الآخر. فمن هنا جاءت فكرة الحوارية والدعوة إلى نشر الحوار والحوارية بين الناس عبر الشخصيات الروائية. أيضا فكرة أن النص باختين عن الحوار مثلا يأتينا بهذا النص، وهو أكثر النصوص عنده لفتا للانتباه، لأنه يعبر عن قيمة ما توصل إليه من نتائج في كتاباته. يقول النص كما هو وارد عندكم على اللوحة، يقول: خذ الحوار، طبعا على لسان باختين، خذ الحوار وقم بإلغاء الأصوات.
تناسب الأصوات. ثم قم بإلغاء النبرات، الأصوات الانفعالية والفردانية حينما يغضب الإنسان. قم بإلغاء النبرات، واقطع المفاهيم المجردة والأحكام القيمية من الكلمات الحية والاستجابات. بعد ذلك احشر كل شيء في وعي مجرد، بذلك ستحصل على الديالكتيك. الديالكتيك هي التبادل الجدلي القائم بين الناس. إذن خذ ما تريد من أفكار، لكن احفظ على ماء الوجه بطريقة تجعل من الإنسان أن يصغي إلى أخيه الإنسان في رأي من خلال تبادل الآراء. تعدد الأصوات كما وردت عنده هي الإفادة من أعمال مثل ما قلت لكم دوستويفسكي ورابلي. وفكرة تعدد الأصوات تمثل محورا أساسا للعملية الإبداعية. هو يقول أو يفترض أن الأعمال الإبداعية هي أكثر الأعمال قربا من الوعي الإنساني، لأنه هناك فكر مثلا علوم موضوعية مثلا أو علوم دقيقة مثلا قد لا تقرب المفاهيم التي تجعل من الإنسانية أن تكون متقاربة فيما بينها، لكن العلوم الإنسانية هي أكثر تأهيلا لجعل الحوار يتبادل بين الناس. والمقصود بالعلوم الإنسانية مثلا الفلسفة، التاريخ، علم الاجتماع، الأدب بجميع مفاصله، سواء كان سردا، نثرا، شعرا، قصة، رواية، مسرحية، بجميع تفاصيله. إذن العلوم الإنسانية هي العلوم المؤهلة والأقرب صلة إلى مكانة تعزيز الحوار في البشرية. تتعامل أيضا مع الناس على أنها كائنات لا انتهائية، أي أن لا انتهاء لرؤية أو فعل معين. لا ينبغي للعلوم الإنسانية أن تقول أنا ولا أحد بعدي، هذا الرأي ولا رأي بعده. هذا خطأ، والحوار لا يقوم على هذه الأفكار.